في صحراء لا ترحم، حيث يمتد الأفق بلا نهاية، وتذوب الجيوش تحت شمس حارقة لا تبقي ولا تذر، برز اسم تحول إلى أسطورة عسكرية حية. قائد أربك خصومه قبل أن يشتبك معهم، وحرك دباباته كما لو كانت قطع شطرنج على رقعة من الرمال. لم يكن يملك تفوقا عدديا دائما ولا إمدادات مستقرة، ومع ذلك صنع من الجرأة سلاحا، ومن السرعة عقيدة، ومن المفاجأة منهجا. خصومه احترموه، ودعايته مجدته، ومؤرخون اختلفوا حوله. بين العبقرية التكتيكية والارتباط بنظام دموي تتشكل حكاية رجل حمل لقب ثعلب الصحراء، وأعاد تعريف الحرب المتحركة في أكثر ميادينها قسوة. اسمه الكامل إيرفين يوهانس أويغن رومل. ولد في 15 من نوفمبر عام 1891 في مدينة هايدنهايم بمملكة فورتنبرغ ضمن الإمبراطورية الألمانية. كان والده مديراً لمدرسة، ما وفر له بيئة تعليمية منضبطة، وأظهر منذ شبابه ميولاً تقنية وانضباطاً صارماً. التحق بالجيش الإمبراطوري الألماني عام 1910 كضابط مرشح، وتخرج من المدرسة الحربية في دانزيغ ليدخل الحرب العالمية الأولى ضابطاً في سلاح المشاة. خلال تلك الحرب أظهر قدرة لافتة للقيادة الميدانية واتخاذ القرار السريع تحت الضغط، وشارك في معارك على الجبهة الغربية ثم في جبال الألب ضد القوات الإيطالية، حيث برزت جرأته في الهجوم والمناورة. حصل رومل على وسام بور لوميريت عام 1917 بعد عمليات ناجحة في معركة كابوريتو، وهي تجربة صقلت لديه قناعة راسخة بأهمية المبادرة والتقدم السريع لكسر توازن العدو. بعد الحرب بقي في الجيش الألماني الذي أعيد تنظيمه ضمن قيود معاهدة فرساي، وعمل في التدريب العسكري، ما أتاح له تطوير أفكاره التكتيكية وتدوين خبراته. في عام 1937 نشر كتابه هجوم المشاة، الذي استعرض فيه خبراته القتالية، وأصبح مرجعاً في التكتيك الهجومي. ولاحقاً لفت أنظار القيادة النازية، خصوصاً أدولف هتلر. مع صعود النظام النازي لم يكن رومل من النخبة الأيديولوجية للحزب، لكنه استفاد من ثقته المهنية لدى القيادة السياسية. عين في عام 1939 قائداً لوحدة حراسة الفورهر خلال الحملة البولندية، ثم منح في فبراير 1940 قيادة الفرقة المدرعة السابعة خلال غزو فرنسا. هنا بدأت ملامح أسلوبه القتالي تتضح بصورة أكبر: حركة سريعة، التفاف عميق، وضغط مستمر يمنع الخصم من إعادة تنظيم صفوفه. هذه المرحلة رسخت سمعته كقائد ميداني استثنائي، يميل إلى التقدم في الخطوط الأمامية، ويعتمد على عنصر المفاجأة أكثر من الالتزام الحرفي بالخطة التقليدية. في 10 من مايو عام 1940 اندفعت القوات الألمانية نحو الأراضي الفرنسية ضمن عملية واسعة هدفت إلى إسقاط فرنسا بسرعة خاطفة. تولى إيرفين رومل قيادة الفرقة المدرعة السابعة، وهي وحدة لم تكن تعد من أعرق تشكيلات البانزر آنذاك، لكنه حولها خلال أسابيع إلى رأس حربة يخشاه الخصوم. اعتمد على سرعة الاختراق العميق بدل التثبيت البطيء، فكان يتجاوز الجيوب المعادية ويترك تطهيرها للوحدات اللاحقة، مركزاً على شل مراكز القيادة وقطع خطوط الإمداد. هذا الأسلوب أربك القيادة الفرنسية والبريطانية، وأكسب فرقته لقب الفرقة الشبح، لأن تحركاتها كانت سريعة إلى حد أن حتى القيادة الألمانية كانت تفقد أحياناً الاتصال الدقيق بموقعها. خلال عبوره نهر الميز أظهر جرأة استثنائية بإصراره على دفع الدبابات إلى الأمام رغم مقاومة عنيفة، مؤمناً بأن التردد أخطر من المخاطرة. تقدم غرباً عبر بلجيكا وشمال فرنسا، وشارك في تطويق القوات البريطانية قرب دنكرك،
ورغم أن القرار السياسي أوقف التقدم المدرع مؤقتا، فإن أداء فرقته رسخ مكانته كقائد يفهم ديناميكية الحرب الحديثة. مع نهاية الحملة الفرنسية في يونيو عام 1940، بات اسم رومل اسماً متداولاً في الدوائر العسكرية الألمانية بوصفه أحد أبرز قادة المدرعات، غير أن التحول الأكبر في مسيرته جاء مطلع عام 1941 حين قررت القيادة الألمانية إرسال قوة لتدعم إيطاليا التي كانت تتراجع أمام القوات البريطانية في شمال إفريقيا. في فبراير 1941 وصل رومل إلى ليبيا ليتولى قيادة الفيلق الإفريقي الألماني في مسرح عمليات مختلف كلياً عن أوروبا. الصحراء المفتوحة، خطوط الإمداد الطويلة عبر البحر المتوسط، وقلة الموارد، كلها فرضت واقعاً تكتيكياً جديداً. لم ينتظر طويلاً قبل أن يبادر بالهجوم، رغم أن أوامره الأولية كانت دفاعية. في مارس 1941 شن هجوماً مضاداً مفاجئاً أجبر القوات البريطانية على التراجع من برقة، واستعاد مدناً استراتيجية خلال أسابيع. هنا بدأت تتشكل صورة ثعلب الصحراء، إذ أتقن استخدام المساحات الواسعة للمناورة الواسعة، مستغلاً ضعف الاستطلاع لدى خصومه. كان يحرص على التواجد في الخطوط الأمامية لتقييم الموقف بنفسه، ما رسخ معنويات جنوده، لكنه عرضه أيضاً لمخاطر مباشرة. كان يعيد تجميع وحداته بسرعة ويغير اتجاه الهجوم خلال ساعات، ويستخدم الخداع لإيهام العدو بقوة أكبر من الواقع. غير أن هذه الجرأة رافقتها ضعف مزمن في الإمدادات، إذ كانت خطوط تموينه تعتمد على موانئ بعيدة ومعرضة للقصف البحري والجوي. ومع ذلك استطاع خلال عامي 1941 و 1942 أن يحقق تقدماً عميقاً داخل الأراضي المصرية، ليقترب من قناة السويس، الهدف الاستراتيجي الأهم للحلفاء في المنطقة. بهذه المرحلة دخل رومل ذروة شهرته، وأصبح اسمه يتردد في الإعلام الألماني والبريطاني على حد سواء، رمزاً لقائد يجيد حرب الحركة في أقصى البيئات. في ربيع عام 1942 بلغت حملة شمال إفريقيا ذروتها. بعد سلسلة من الكر والفر، أطلق رومل هجوماً واسعاً في مايو انتهى بسقوط طبرق في 21 من يونيو 1942، وهو انتصار أحدث صدمة في لندن وأكسبه ترقية إلى رتبة مشير ميداني. كان سقوط المدينة نتيجة التفاف سريع وضغط متواصل على دفاعات الحلفاء، مستفيداً من التنسيق بين الدبابات والمدفعية ووحدات الاستطلاع. غير أن هذا النجاح حمل في طياته بذور التحدي، فكلما تقدمت قواته شرقاً ازدادت خطوط الإمداد طولاً وهشاشة، بينما كانت قدرات الحلفاء اللوجستية تتعزز بفضل التفوق البحري والجوي. اندفع رومل نحو العالمين في يوليو 1942، حيث واجه دفاعاً متماسكاً أعاقاً دفاعه الأول. أدرك أن المعركة هناك لن تحسم بالجرأة وحدها، إذ واجه شبكة ألغام كثيفة وتحضيراً مدفعياً قوياً. حاول المناورة جنوباً لتطويق الخطوط البريطانية، لكن نقص الوقود وقطع الغيار قيد حركته. في أكتوبر 1942 شن الجنرال البريطاني برنارد مونتغامري هجوماً واسعاً عرف بالمعركة الثانية في العالمين، مستنداً إلى تفوق عددي وإمدادي واضح. تعرضت قوات المحور لضغط هائل، ومع تعذر التعزيز الكافي بدأ التراجع المنظم غرباً عبر ليبيا. لم يكن التراجع انهياراً فورياً، بل سلسلة انسحابات تكتيكية حاول فيها رومل الحفاظ على تماسك وحداته وتقليل الخسائر. إلا أن فتح جبهة جديدة بإنزال الحلفاء في المغرب والجزائر في نوفمبر 1942 ضمن عملية تورش وضع قوات المحور بين كماشة. تلاقت الضغوط من الشرق والغرب، ومع تضاؤل الموارد باتت النهاية في تونس حتمية.
في مارس 1943 غادر روميل إفريقيا لأسباب صحية وأخرى تتعلق بإعادة تقييم القيادة، وفي مايو استسلمت القوات الألمانية والإيطالية المتبقية هناك. بعد خروجه من إفريقيا أوكلت إليه مهام دفاعية في أوروبا. عين في أواخر 1943 مسؤولاً عن تحصين الساحل الأطلسي في فرنسا تحسباً لغزو الحلفاء. رأى أن أي هجوم يجب أن يواجه على الشاطئ مباشرة قبل أن يتمكن العدو من تثبيت رؤوس جسور. سعى إلى تعزيز التحصينات وزراعة الألغام وتكثيف الدفاعات الساحلية، لكنه اصطدم بخلافات استراتيجية حول توزيع القوات المدرعة بين الاحتياطي المركزي والدفاع الأمامي. في 6 يونيو 1944 وقع إنزال نورماندي، وأظهرت التطورات أن التفوق الجوي للحلفاء قيد حركة الاحتياطي الألماني، وهو ما كان يخشاه. في 17 يوليو 1944 تعرضت سيارته لهجوم جوي أثناء تنقله في فرنسا، ما أدى إلى إصابته بجروح خطيرة. وبينما كان يتعافى، كانت ألمانيا تهتز على وقع محاولة اغتيال هتلر في 20 يوليو رغم عدم ثبوت مشاركته المباشرة. ارتبط اسمه ببعض المتآمرين الذين رأوا فيه شخصية قادرة على التفاوض مع الحلفاء. هذا الارتباط وضعه في دائرة الشبهة داخل النظام، في لحظة كانت فيها القيادة النازية تبحث عن أمثلة صارمة لردع أي تعاطف مع المعارضة. بذلك دخلت مسيرته مرحلة سياسية خطيرة لم تعد فيها مهارته العسكرية كافية لحمايته من تداعيات الصراع الداخلي. في خضم التحقيقات التي أعقبت محاولة اغتيال هتلر في 20 يوليو 1944، اتسعت دائرة الاتهام لتشمل شخصيات عسكرية بارزة رأت القيادة النازية أنها قد تمثل خطراً سياسياً أو رمزاً بديلاً للسلطة. لم يثبت أن إيرفين روميل شارك مباشرة في التخطيط للمحاولة، إلا أن صلاته ببعض الضباط المتورطين وانتقاداته المتزايدة لمسار الحرب جعلاه محل ريبة. كان قد توصل منذ أواخر 1943 وبدايات 1944 إلى قناعة بأن الحرب خاسرة عسكرياً، وأن استمرارها سيقود ألمانيا إلى دمار شامل. هذا الموقف في ظل نظام لا يتسامح مع التشكيك اعتبر خروجاً خطيراً عن الخط الرسمي. في 14 أكتوبر 1944 وصل إليه مبعوثان من القيادة العليا وأبلغاه بأن أمامه خيارين: المثول أمام محكمة الشعب التي كانت أحكامها شبه محسومة، ما يعني محاكمة علنية قد تطال عائلته بالعقاب، أو إنهاء حياته مقابل إعلان رسمي يفيد بوفاته نتيجة إصاباته السابقة مع الحفاظ على امتيازات أسرته. اختار روميل الخيار الثاني، فتناول كبسولة سيانيد في سيارته قرب منزله في هيرلينغن. أعلن رسمياً أنه توفي متأثراً بجروحه، وأقيمت له جنازة عسكرية في مفارقة تلخص تعقيد موقعه داخل النظام الذي خدمه. بعد الحرب بدأت صورته تتشكل ضمن مسياقات متعددة. في ألمانيا الغربية ساد توجه لفصل سمعته العسكرية عن جرائم النظام النازي، وتقديمه بوصفه نموذجاً للقائد المحترف الذي لم يكن منغمساً أيديولوجياً. في بريطانيا والولايات المتحدة ساهمت كتابات ومذكرات قادة الحلفاء في ترسيخ صورة الخصم النبيل الذي احترم قوانين الحرب نسبياً في مسرح شمال إفريقيا، مقارنة بفظائع جبهات أخرى. غير أن دراسات لاحقة شددت على ضرورة قراءة مسيرته ضمن الإطار العام للنظام الذي عمل في خدمته، بما يحمله ذلك من مسؤوليات سياسية وأخلاقية. إرث ثعلب الصحراء يبقى إذن مزيجاً من الإعجاب المهني والجدل التاريخي. تكتيكياً ينسب إليه تطوير مفهوم الحركة السريعة في بيئة مفتوحة، والاستفادة القصوى من عنصر المفاجأة والمناورة الواسعة، وهو ما ترك أثراً في دراسات الحرب المدرعة لاحقاً. عملياً أبرزت تجربته حدود الجرأة حين تصطدم بالواقع اللوجستي،
فالمهارة الميدانية لا تعوض نقص الوقود والذخيرة على المدى الطويل. سياسياً، تعكس نهايته هشاشة القائد العسكري داخل نظام شمالي، حيث يتحول الولاء إلى قيمة، إلى اختبار دائم لا يقبل الشك. بهذا تكتمل صورة رجل صنعته ساحات القتال بقدر ما قيدته سياقات عصره. لم يكن أسطورة خالصة ولا شيطاناً مطلقاً، بل قائداً برز في لحظة تاريخية استثنائية، فاستثمر قدراته إلى أقصى حد، ثم وجد نفسه أسير معادلات سياسية أكبر من أي انتصار تكتيكي. وبين الرمال التي شهدت صعوده والقرار الذي أنهى حياته، تبقى قصته مثالاً على التداخل العميق بين العبقرية العسكرية وحدودها حين تحاط بسلطة لا تعرف التراجع. إذا أعجبك هذا الفيديو، يمكنك مشاهدة الفيديوهات التي تظهر على الشاشة الآن عن شخصيات نازية عديدة.